كلمتني وهي تبكي وتقول: إني خائف. فقلت: لماذا هذا الخوف؟ فقالت: أخاف أن تتركني في يوم من الأيام. فقلت لها: لا تخافي. فسكتت، ثم انقطع الاتصال، وعادت بعد فترة من الزمن، فسألتها: أين كنت؟ فقالت: لقد تزوجت، وأرجو أن لا تواصلني بعد الآن. فقال الشاعر بحق الموقف: الماخذك مني سبع لكن غشيم، ما قرأ على شفايفك بوساتي. فأكملت أنا: ما قرأ اسمي بدمعتك لما بكيت، وما أعرف باسمك تهل دمعاتي. الماخذك ما يدري بيك بلا يروح، روحك وياي بلحن نبضاتي. شنهي بيعة ورحت لليدفع كثير، لو ردت دمعي يحك وجناتي. عود تحكي الصدق نايم وي غريب، وراح كل تعبي ونسيت رباتي. شلونك من انشد يقلولي بربيع، وعايش احلامي بحضن شماتي. لك انا ما ضايج عليك وعادي روح، بس تروح شلون من صفناتي. صعب علي في الولف تالي يخون، وراسي وجر من كثر آهاتي. اللي يخون بهالوقت كتله حلال، وراح اكتلك من تجي بنظراتي، وراح اذلك من تجيلي بغاية يوم، وتصير نظرات العتب شيراتي، تصير نظرات العتب شيراتي. أخوكم محمد نبيل السالم، تحياتي.